نحن هدفنا أول شيء نوجه المجتمع لبر الأمان، نزيحه عن كل المخاطر المؤدية له. نحن اعتمدنا هذا الفيلم وخصينا فيه الشباب لأنه الشباب هن الأكثر فئة معرضة لهيك آفات اجتماعية. أنا الفوتبول ما بيطعم حدا، شو يعني أنت أنا أحسن مستقبلك، لعبك هيدا منه مصلحة. يا بابا خلص ما تناقشني، انتهى الموضوع. اسبانيا بيهتموا فيك، مسكن، راتب، سيارة، معاش. يعني الشباب من خلال تمثيل الفيلم والقيام بعمل بهذا الفيلم هن استفادوا وفادوا غيرهم. يعني هلا طبعا هذا الفيلم حينعاد بكل المدارس والثانويات، فالشباب كلها حتلتفت لهيدي النظره، حتلتفت لانه المنشطات خطر. مش بس الشباب، الاساتذه والتربويين كمان حيلتفتوا، فنكون ضربنا عصفورين بحجر ووجهنا رساله للجميع. يعطيك الف عافيه. سلمهم يا رب، سلمهم يا رب، لا تنسني أنا ضميرك يا رب. هذا الشيء موجه لكل الشباب. نحن بنتمنى انه الفيلم يغير، لو غيرنا 1% بيكون شيء كتير مميز، بيكون شيء كتير مهم، بيكون ناجح بعملنا.